سلام كمي تصنحو كبرى تخطتلت نلوم سولس مشات 30 سنة 2026 زتدالو حدش زيناتات حيزالكم قريبا لخو مكتتالكم يعدم فلما كان دبتاتو قدام سر إثيوبيا أبي أحمد لوم زهابو مجلس زملكاتن ويزرو فتلور قبك زابيرن دكتور دبرسيون لوم زهابو مجلس زملكاتن أمريكا نسدتنيات زملكات حدش أزراراب مجلس كم زوجاتن زبلون قال إذا حبر زرزر زيناتات حجنا لكم قريبنا لنا نشانلنا سبسكرايب بمقبار كسامو داتا ختكاتلونا بخبرنا نعدمكم باكستان اب افغانستان بزفصمتو متقعت لعل 28 سبات كم استغتلوا حبرات هاجرات افليتو باكستان تمال اب افغانستان اب زركب دوباو اورجاتات بزفصمتو متقعت اير مدرن بوحدو 28 سبات كم استغتلوا اب افغانستان زركب تلقو حبرات هاجرات افليتو اتتلقو بتمتقعت توسخت 49 سبات كم زقصالون كابتم قداد دكانسيون هصاناتن كم زركبوم غاليصو بطالبان زمرح منግስት افغانستان አባይት ሰላማዊ ሰባት በቦምባ ከም ተደብደበ በመረጋጋጽ ነተመትካዕት አረሜናው ተግባር ከብል ገሊጽዋ እዚ ከምዚልን ኮላ ፓኪስታን አብ አውራጃታት ፓክቲያ ፓክትከን ኮርኖን አፍጋኒስታን ዝርከቡ ዕርድታት ዕጡቃት ኢላማ ከም ዝገበረ ታፍሊጣላ ጎራብታ ሀገራት ድሕሪ ናይ ሰሙናት ጽዑ ወግ ኣብ ዝሓለፈ ወርሒ ጥቅምተ ኣብ ሰምዕ ምቆራስ ተኽሲ በጽሐን እኳ እንተነበራ ካብ ሽዑ ጀሚሩ ግን ነትሰምዕ ከም ዝፈረሰ ክግለጽ ጸኒሑ እዩ መንግስቲ ፓኪስታን ዝበዝሑ ግዳት መትካዕተ ነበርተታ ኣብ ግዛት ፓክቲያ ተረከብ ቁሸት ማንድኩላ መዃኖም ዝገለጸ ኮይኑ ኣብዚኦም ቶም ዕጡቃት ከም ዝበዝሑ ገሊጹ أمريكا نسدتنيات زملكات حادش آوات كم زوجة تحبيرو أمريكا بتهاجر زركبو نايزة تفرلي هاجر زيجاتها تابتهاجر قوام منبرك حاتون تزيكي إلهم كابتهاجر تغيلهم كوز تطلب آوات كم زوجة تحبيرو بستفرلي مخنياتات ناب أمريكا آتيوم جزيو عقبات واهبوم زلو ناي بزوحات هاجر زيجاتات كم زلو زحبر تناي أمريكا مجلسي قوام منبر زي حزسب أب أمريكا كنبر كم زي فقادوون ገሊጹ አሎ ኣብ አሜሪካ ግዚያው ዕቅባ ዝተዋሃቦም ዜጋታት ዝተፈላለ ሃገራት ቋሚ መንበር ከሓቱን ተዘይኮይነው ካብታ ሃገር ከወጹ ሚኒስተር ጸጥታ ውሽጢ ሃገር አሜሪካ ማርክ ዌይን ሙላን አቦጋው ሚዲያ ምዝራብውን ዝተሓበረ ኮይነው ግዚያው ዕቅባ ከናብሮም ጸንሐ ናይ ዝተፈላለ ሃገር ዜጋታት ኣብ ከቢድ ሻቅሎም ኣትዮም ከም ዘለውን ይግለጽ እቲ አሜሪካው በዓል ስልጣን ዝሃቦ መጠንቀቕታ ድሕሪ ተዝሓለፈ ሰሙን ብልዓለዋ ቤት ፍርዲ አሜሪካ ዝተዋሃበ ውሳነ ዝስዓበ ምዃኑ ዘመልክቱ ወገናት ክፍሊ ጸጥታ አሜሪካ ዝወሰደ ውሳነ ምዃኑ እውን ይሕበር ቤት ፍርዲ አሜሪካ ነቲ ኣብ ሃይትን ሶርያን ዘጋጠመ ጸገም ኣብ ግምት ብምእታው ነቶም ናይ ክልቲአን ሃገራት ዜጋታት ክጸንሑ ዝጠልብ ኮይኑ መጽንሑውን ዝሕብሩ ምንጭታት ናይ ካልኦት ሃገራት ስደተኛታት ብህጹጽ ካብታ ሃገር ከወጹ ጸቕጢ ዘይድ ከም ዘለውን ይገልጹ ልዕሊ 350,000 ዜጋታት ዝተፈላለዩ ሃገራት ካብ ዝተፈላለዩ ጸገማት ሃዲሞም ኣብ አሜሪካ ዕቅባ ምሕታቶም ዝፍለጥ ኮይኑ በግዚያው ወረቐት ኣብታ ሃገር ከም ዘለውን ይንገር ናይ ኢትዮጵያ ኩነታት ኣብ ግምት ብምእታውን كساب 5,000 ኢትዮጵያውያን ግዚያው መሰል ተዋሂቦም ከም ዘሎ ክግለጽ ጸንሐ ኮይኑ ቤት ፍርዲ ናይታ ሃገር ነቲ ግዚያው መሰል ምስራዙን እቶም ዜጋታት ኢትዮጵያ ግዳይ ሓደሽቲ ሕግታት ምምሕዳር ተራም ኮይኖም ከም ዘለውን ይሕበር ካብ ኢራን ናብ ዱባይ በረራ ከም ዝተኻየደ ተገሊጹ ድሕሪ ብ28 ለካቲት ዝጀመረ ኩናት ኢራን አሜሪካን ንፈለማ እዋን ካብ ዋና ከተማ ቴህራን ናብ መዕረፎ ነፈርቲ ዱባይ ዝዓለበት ነፋሪት ሓድሽ አንፈት ሰላም መኽፋታ ተገሊጹ ካብ አህጉራ መዕረፎ ነፈርቲ ኢማም ኮማኒ ቴህራን ዝተበገሰት ነፋሪት ናብታ ግዳይ ደብዳባት ኢራን ኮይና ዝጸንሐት ዱባይ ምዕላባ ተስፋ ዝህብ ኮይኑ ከም ዘሎ ንናይ ክልቲአን ሃገራት ሰላም ወሳኒ ምዃኑ እውን ተገሊጹ ኢራን ማእከል ንግዲ ዓለም ምዃኑ ንዝግለጽ ዱባይ መዕረፎ ነፈርቲ ብቐጻሊ ምድብዳባ ዝፍለጥ ኮይኑ እቲ መዕረፎ ነፈርቲ ተቕሪሉ ክሳብ ሰራሕ ደው ከም ዘይበለውን ምንጭታት ናይቲ ከባቢ ይገልጹ ድሕሪ ኩናት ኢራን ኣብ ስትራቴጂኣ ለውጢ ከም ዝገበረት ዝነገረላ ዘሎ ሕብራት ምሬት ዓረብ ነቲ ብቁጠባ ሰላም ምምጻእ ዝብል ፖሊሲኣ ተቐይሮ ከም ዘላን ሰላም ብብረት ጥራይ ከም ዝመጽእ ኣሚና ሓድሽ ስትራቴጂ ትሕንጽጽ ከም ዘላ እውን ይነገራሎ ኤምሬት ኣብቲ ዞባ ብንግዲ ፋይናንስን ወፍረን ከም ቀንዲ ማእከል ትውሰድ ኮይና ምስ ኩናት ኢራን ተኣሳሲሮም ዝመጹ ለውጥታት ብቐንዱ ኣብ ግዳይ ጸጥታን ድሕነትን ዘተኮሩ ምዃኖምን
بتوسخ قلت يحون اللون بنقد أبيلكا سلام ممساء زبل ناينوح وانا كايدا إمارات بسنك متقعت إيران حيال فتنا قد إمو خمزلو استغسو نايتا هاجر وقنات بزي دلدل نايت التاسلال رعق مقعز كم زي كال اتا هاجر ترديا كم زلا أبداق ماي مخلاص مدباتا تسأميدا خمزلا وني قلاز هفتتا توريزم بقبو نمتقام سرحت مسرت لمعات تناخير كقصلي كبل قدام سر إثيوبيا أبي أحمد تزاريبو قدام سر إثيوبيا أبي أحمد إثيوبيا زلوا لعل هفت توريزم بقبو نمتقام سرحت مسرت لمعات تتناخير كقصلي كبل تزاريبو اتقدام سر حدش موتور إيكونومي بزبل أرسته لما أب عود توريزم أبز قبرت أنحيت كم زحبرا هفتتا فترة إثيوبيا عقم توريزم إثيوبيا ناب عالم كسف فحي قبائلو إثيوبيا لعل شدشتش عينتات تغلى تاريخ بوتاتات فليات إنساز قدام مستنكر تفترة ملكة مدر زلوا مخوانا قليسو كابراس دشن كساب دالولن لعلن تحتم بوتاتات زركبوام كم وان كاب كالو تهاجرات فلي زبالة لو تكبابا أيرت انقد هاجر مخوانا ونقليسو بهراو ربحاتات تقراي نمرقاقاز بهراو أجنداتات حزب تقراي نمعوات زمسو فتناتات نمكلاس نمسكار اب تقراي وخون كاب تقراي وصازلو تقراوي زلو ممارز تقاليس كاب معواس لزخوانا حادنتو أتناخيرو كقالسي قبا ختبل فزامي صراحا حالافي بيت صفات حوحات ويزورو فدلو قبل اكزابير تزاريبا ويزورو فتلورك لما أبوان وزعباد هباب زهابتو مقلسي أبز حالفة 3 عامة شمانتا ورحن جزياو من محدار كل تقراي مستتعيشة لعلى كل التنت بشمانتا مليون حزب تقراي ماريت وزت عيشو منقس تقراين نما خاتستو دابا سراوي تقراي كفرس كام أون عقم مخات حزب تقراي ندحريت كمل استساريح الله إله بوصيت قالس حزب تقراي استفرمه وعلى بريتوريا ولا كات توخصدو قبل انتخاله بشرح صلاة الحتا وصنتت بمغصال ولادة تسمع زخوانا جزياو من محتار دما مسارح صنتت بمخوان اب لعل حزب تقراي قدعات كم زبصحه ابال فصامي صراحه حلافيت بصفات حوحات ويزورو فدلوركس تزاربت كوينا دحر سامع ولا بريتوريا ابوشتنا صقامات تفطيرو مم زبلت كوينا كما جمرتو شرحن تنقال زنبرو جزياو من محدار كتعيشن كله سلطان مدلاين كابو زحلفه مسارح بلصقنا مخوان كنعنا زيبلو اكايدا أريولو إلا ناونا دما كابو دبحوحات سرح فصمت أفلط وصان أكايدات عستا سرارحا بفولي أكالات صدتان فتحن سقمت موساد أفصاصما وعلي بريتوريا كجمجمن كله بفلاي تمزابلتن سراويتن زعبا كل عالم كله كوينات دليت زبل تارغا ملطاف سندات كطفون عالم لخ جبنانياتات مروخات أمليكا مستاد زعمسلو تكبارات كمسترأيو غليصا حوحات استرأيو صقامات نمفتاح مدرخات كم زدالون بفلاي دما قبعي دحنت مكيادو سيعيبو بهراو كحدا زفصمه غجلا كحدا زبلتو اب تግራይ ባይታ ከም ዘይብሉ መስፈለጡ ሕጥጥ ኢሎም ወጽኦም ኢላ ኣብ ዘመን ጀነራል ታደሰ ወረደ ውን ካብቲ ዝነበረ ዝሓሸ ዋላ እኳ እንተኾነ ኣብ ልዕሊ ኩሎም ተመዛበልቲ ናብ መረበቶም መምላሰን ካልኦት ኣካል ሰምዕ ፕሪቶሪያ ክፍጸሙ ከም ዘይከኣሉ ድሕረ ምሕባር ብግልጽ ድማ ካብ ጥቅምቲ 2018 ጀሚሩ ባጀት መንግስቲ ደው ኢሉ ነዳድን መሰረታዊ ሸቐጣትን ናብ ትግራይ ከኣቱ ተኸልኪሉ ናብ ካልእ ዙር ዕፅዋ ከም ዝተኣተወ ገሊጻ بدمر أبغزيا من محدار كل التجراي مسارح سرعة بالسجنة بمخوان سلحات وصنتات زقصر لكونتات نيرو إلى أبز حج وان عد حقن سرعة تجراي حلوات دحنتنا من رجاز عقمتات مخات زخانة ودبح وحات منقس تجراي سراي تجراي حزبن أبصبق أمانة كم زركب زجلسات كوينا انت خونا جن تجارو خينام أنصار حزب تجراي بعلامة مثل أساس سلفو كم جنوسايدرات على حزب تجراي زخانو بقصر بزوحات مخات حزب تجراي زقارو عطقات زي يكونوا كم زلوا دحر محبار بفلات يخون بزي فلات مقال جالس على خينام زلوا تجارو ناب عدم تماليسهم بسلام كنبرو ساعات يقرب إلى ودب حوحات منقستن حزبن تجراي ما انت سلام كبلوز أجم زلوا وعلى بريتوريا بقال سكم مع عراري بمبال بزحرقات كم استقعزة سلاعي بترجع جمته وعلك تحسن كارلونا جم نزمل كتا أكلنا فلت أكم زمسة دحر محبار كونتات تجراي إثيوبيان أمريكان حبرة أوروبا نافلتو زتجاجي مجلس يوز الله كتب الكسيسة كالي أب تجراي قفالو نزبر جوجي حابريتان بروباغندا إيو بمبال حلوات دحنة تجراي نمغصال نمو حاسجن أب أوج مخته مجدال بهراو دحنة نمغصال جبو إيو إله
أبزحز وان تجراي أبز خفة كنتات هلونا كما زلان أزن مفتاح دماء كل مرياو قالسي كما زتقلب بريزيدنت منغستي كل التجراي دكتور دبرتسيان جبر ميكيل حبيرام نزين معوات دماء قد ميديا وسانن زي تكا كما زخنن اتوم بريزيدنت يقلصو نهلونا ندحنتن تقدفون ولا نسيت مدرك نهلونا ندحنتن جني حزبنا ونحزي أبتحت ورات يزلو استمزابلن تسددن نمربط يتملسن كالوت مسلاتنا هنا يتراغصون مسل عرسو ساننا ونكم بستماله كراغص يزلو لتم بوليتيكا وحده كم زلو افت مجمران ما بزغدد مالتي سو جنوسايد توسيو ابز خفا هونتاتي نازلنا زي يا مفتحي قالسي قالسي ما خير حزبي يزوسن ابزي زنا ميديا كوميونيكيشن زمص مالتي ميديا كوميونيكيشن بمسارته يا بوليتيكا قالس مالتي بريزيدنت دكتور دبرتسيان جبر ميكيل اب هلو كنتا تግራይ አመልኪቶም مسومያ ሚዲያ ትግራይ ኣብ ዝነበሮም ጻንሒት ኣብዚ ዘለናሉ ዓለም ሓይሊ ሚዲያ ልዑል ምዃኑ ብምርዳእ ሚዲያታት ትግራይ መሰረታዊ ሕቶታት ህዝቢ ትግራይ ኣብ ምቅላሕን ሓሳብ ኣብ ምስራጽን ሰዓርቲ ክኾና ይግባእ ይብሉ ንሕና ሕዝቢ ብሓቅታት ኢና ንስዕር حق حزب مسجى أزل مستوسع أزل مستجفع أزل مستجفع بجنوسايد أزل مستفتح زدلية فتحوا عرسي إثنان حسينا كونكم تمسون فترة وضعوا زي اللي نبى نمد نجار ماله نمزرع نمد الثانية أو يوم نصير كون مويا توصيل زل هنا ما تحكي نقربيت حد فترة يلينا الحكتات ناقصانا كلمة تهزبنا نكب مجبر شوية أو كنسعر لا لو نخبر ألا ما أوصي يخوي حالي حلافي بيرو قديات كوميونيكيشن تግራይ دكتور أبراهام حاجوس بيجديوم صلاتز بتግራይ مثل تግራይ أب مصلان وفيرم كما زلون نزي نممكات كما ميديا كنقالوسن حتن دليت حزب تግራይ مسرت غيرنا كنسرح يغبايلهم أب تግራይ ጠንካራ ቁመና ዘሎ ሚዲያ ክህሉ ከም ቢሮ ዓሊሞም ይሰርሑ ከም ዘለው ድማ ዶክተር አብርሃም ይገልጹ ህዝብ ትግራይ ናህልውና ሓደጋ ገጢሙ ወሎ ካብዝ ናህልውና ሓደጋ ዙ ክወጽድ አንድ ሒር ኮይኑ ቃልሱ ከሐይል ከጓሃህር أبدأ يهالو بجنبار يهالو وساء يهالو كلنا نوعلو تران كونتربيشن كعرف كخل الله وزول تحسب تجيرنا بصراحة تأتي الله مالتي سلزي زي كبهال كله خمي دي عندنا كم تستبهلنا أي دقة في ترى زي كنا زي اللوس زي تكا ترى بعلوان ناون خون سلزي جبا أبزو خمسي زوالنا هلون حدقة ميدياتنا انتهي ترى يخلوهم زجبا انت ايام نفتهز بخسرص زغبا بصلاه زنزحو الى مبلا الوالتاتات كما ان خنمكنهم زلنا تتخكلنيان حق زخون اجنداتات كعنا حزبنا بخمي بقلطافس بصفاتس بغيزيو مالتي كما ان احنا بصح زلنا زبل بزرزر تحسب غيرنا نخدل خناتات كهل اللوز بالموقس سلا زلنا اي مالتي